السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلامنا النهاردة عن 10 من أكتر المخلوقات سمية على وجه الأرض، وبيجي في المركز العاشر العنكبوت المتجول. هو بيعتبر كابوس حقيقي للإنسان، وده لأن حجمه كبير وشكله كثيف الشعر ولونه بني، وبيحب الاختباء في المنازل وخصوصا في الملابس والأحذية. بيتواجد في البرازيل وكوستاريكا والأرجنتين، وبيبلغ طوله 13 سنتي، وسمه بيعتبر من أخطر سموم العناكب على الإطلاق، وهو قادر على قتل الإنسان في أقل من ساعتين. وحسب الإحصاءات فهو بيعد المئات من البشر في كل عام، لكن عدد الوفيات منه منخفض، وده لوجود علاج للسم بتاعه. أما رقم 9 فهو ثعبان مامبا الأسود، وهو من أطول الأفاعي في أفريقيا، فبيبلغ طوله حوالي 4 متر، وبيعتبر أيضا من أسرع الثعابين على وجه الأرض. والثعبان دوت بطبعه متوتر، بيحاول الهروب عند المواجهة، ولكن لما بيتحاصر بيقوم برفع راسه وفتح فمه الشديد السواد، وفي الحالة دي لازم تهرب منه لأنه بيطلق كميات كبيرة من السم، وبيستطيع سمه أن يقتل الإنسان في أقل من 20 دقيقة. ولكن الحمد لله بيتواجد علاج لهذا السم، ولكن يجب على الإنسان الإسراع في أخذ الترياق. أخطبوط الحلقات الزرقاء طوله 8 سنتي، بيعيش في الأماكن الضحلة على سواحل اليابان واستراليا، وعلى الرغم من جمال شكله الخارجي وصغر حجمه إلا أن عضة واحدة منه قادرة على قتل الإنسان في خلال دقائق معدودة. بيحتوي سم الأخطبوط على مادة تيتراتوسكين اللي بتؤدي إلى شلل تام وانعدام في القدرة على التنفس، وده بيؤدي إلى موت الضحية بسبب الاختناق، وللأسف مش موجود ليه أي ترياق. والطريقة الوحيدة لإنقاذ الضحية هي إجراء التنفس الصناعي لمدة 24 ساعة إلى أن يخرج السم من جسم الضحية. قنديل البحر المرعب، وليه اسم تاني وهو دبور البحر، بيعيش في الشواطئ الشمالية لأستراليا، وهو من أكبر المخلوقات البحرية اللي بيخاف منها السباحين. بيمتلك دبور البحر 15 مجس بيبلغ طولها 3 أمتار، تتكون كل منها من 5000 خلية لاسعة. تحتوي هذه المجسات على سم قاتل بيستهدف القلب والجهاز العصبي وخلايا الجلد، وبيؤدي إلى وفاة الإنسان بسبب توقف قلبه أو الغرق عند توقف الجهاز العصبي عن العمل لما بيتلسع منه. وبتعتبر السلحفاة هي المخلوق الوحيد اللي بتتأثرش بسم هذا القنديل. السمك الحجري بيعتبر أكتر نوع سمك سام في العالم، وبتفاجئ السباحين بسبب شكلها اللي على شكل أحجار، علشان كده بيصعب الحذر منها. بتستطيع إنها تختبئ تحت رمال الشاطئ، ويستطيع النوع ده من السمك البقاء على الشواطئ خارج المياه لمدة 24 ساعة، وغالبا بيدوس عليها الإنسان بدون أن يشعر. وتمتاز السمكة ديت بوجود 13 رصدة على ظهرها، تحتوي كل منها على سم يكفي لقتل الإنسان في أقل من ساعتين. وفي حال داس عليها أي إنسان فيجب وضع قدمه في ماء ساخن، لأن سم السمكة ديت بيفقد فاعليته تحت درجة حرارة عالية. وكتير من السكان الأصليين في استراليا بيقوموا بطبخ السمكة ديت وأكلها، وده بعد وضعها في درجة حرارة عالية عشان يبتلوا سمها القاتل. العقرب الأحمر الهندي، والعقارب من أقدم المخلوقات المفترسة اللي مشيت على وجه الأرض حتى قبل الديناصورات، وبتمتاز بإبرة لاسعة على طرف ذيلها المعكوف، واللي بيحتوي على سموم متنوعة بحسب فصيلتها. أما أخطر العقارب فهو العقرب الأحمر، وبيعيش في الهند وباكستان ونيبال وسريلانكا. والرغم من حجمه الصغير اللي ما بيزيدش عن بعض سنتيمترات، إلا أن سمه بيحتوي على مادة النيوروتوكسين اللي بتؤدي إلى ارتفاع ضغط الدم وتوقف القلب خلال دقايق قليلة، خصوصا عند الأطفال. أما البالغين فبإمكانهم تحمل السم لفترة حتى يأخذوا الترياق. ثعبان تايبان البري، وهو أكتر أنواع الثعابين سمية في العالم، وده لخطورة سمه الرهيب والكمية الكبيرة اللي بيقذفها لما بيعض ضحيته، وساعتها بيخرج كمية كبيرة جدا من السم قادرة على قتل 100 إنسان. ولم يستطع سكان القارة الأسترالية القضاء عليه. والنوع ده من الثعابين خجول بطبعه وما بيحبش الاقتراب من البشر، علشان كده معظم ضحاياهم من صيادين الثعابين اللي بيخاطروا بحياتهم، ولكنهم غالبا بيحملوا ترياق مضاد لسمه. الحلزون المخروطي الجغرافي
بيمتلك هذا الحلزون كمية كبيرة من السم قادرة على إصابة الإنسان بالشلل ووفاته في دقايق معدودة. بيعيش في المياه الضحلة في المحيط الهندي والمحيط الهادي، وبيهاجم ضحاياه بإطلاق سمه زي الرمح السريع جدا. بيحمل خليط من مئات السموم القاتلة، وعلى الرغم من استهدافه للأسماك عشان ياكلها إلا إن السم قادر على قتل البشر، وده لعدم وجود علاج لسمه. فسمه عبارة عن كوكتيل من السموم، ولم يستطع الإنسان إيجاد علاج لهذا السم حتى الآن. ثعبان تايبان الساحلي، وبيجي في المركز الثالث وهو من أخطر التعابين البرية في العالم، وعلى الرغم من سمه أقل خطورة من قريبه البري إلا أن أعداد الوفيات المرتفعة من جراء عدته جعلته يحتل المركز الثاني ما بين أخطر الكائنات سميا. وبيعيش التعبان اللي بيبلغ طوله 5 متر على طول الشواطئ الرملية وبين الأشجار القريبة من الشط في شمال وشرق أستراليا وفي الأماكن اللي بيتواجد فيها البشر. وسمه يمكنه أن يقتل الإنسان في أقل من 30 دقيقة، ولكن لحسن الحظ تم اكتشاف ترياق قادر على إبطال مفعول السم إذا استخدم في الوقت المناسب. وبيجي في المركز الأول دوت الأز القاتلة، وهي وحش خطير يفاجئ الجميع. بتعيش في جنوب البرازيل وتستطيع أنها تتكيف مع البيئة وتغير شكلها حتى تشبه الأشجار والغابات، وتتميز بشعيرات كثيفة بتحتوي على سم من مادة هيموتكسين اللي بتدمر كرات الدم الحمراء وتوقف الأعضاء الداخلية عن العمل، وبعد كده بتؤدي إلى نزيف داخلي في كامل الجسم. ولو الإنسان محظوظ فإنه هيخسر أحد أطرافه إذا ما تعرض للسعتها، ولكن في أغلب الأحيان بيموت، وده بسبب النزيف الحاد اللي بيحدث في دماغه. وتوفى أكثر من 500 شخص في البرازيل بسبب الدودة ديت. علشان كده بتبذل الحكومة البرازيلية جهد كبير عشان تحاول تلاقي علاج لسمها القاتل. وبكده تبقى خلصت حلقة اليوم. لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم الجديد إن شاء الله.